إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، عباد الله، يمضي بنا اللقاء معكم وموضوعنا اليوم بمشيئة الله تبارك وتعالى بعنوان فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. أيها المسلمون، إن من علامات توفيق الله تعالى لعباده ثباتهم على الحق وتمسكهم بدينهم في جميع حالاتهم، في السراء والضراء وفي الشدة والرخاء. فالمؤمن الحق شاكر عند السراء صابر عند الضراء، ملتزم منهج سيد الرسل والأنبياء عليه الصلاة والسلام، الذي ما ترك خيرا إلا ودلنا عليه ولا شرا إلا وحذرنا منه. وإننا نعيش في هذه الأيام أوضاعا تتطلب منا التعامل معها معاملة العقلاء والوقوف فيها موقف الحكماء. فالمسلم الحصيف العاقل يركن إلى ربه عند وقوع المدلهمات، ويفزع إلى مولاه عند حدوث الخطوب والأزمات، فيستغفر ربه الرحمن الرحيم، ويديم الدعاء والاستغاثة والابتهال بين يدي العظيم الحليم، ويواجه ما يواجهه بقلب قوي موقن برب العالمين. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا، هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ومن عرف أن الأمور كلها بيد الله هانت عليه واطمأن قلبه وسكن. قال الله عز وجل: ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله، ومن يؤمن بالله يهد قلبه، والله بكل شيء عليم. فأحسنوا الظن بربكم الكريم واعتمدوا عليه وفوضوا الأمور إليه، فذلكم سبب لطمأنينة القلب وراحة البال وانشراح الصدر. قال الله عز وجل: ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. وفي الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: يقول الله تعالى: أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه إذا ذكرني. أيها المسلمون، في مثل هذه الظروف يجب علينا الالتفاف حول ولاة أمورنا وعدم الاختلاف عليهم، والسمع والطاعة لهم بالمعروف، واتباع التعليمات الصادرة من الجهات الرسمية في البلاد. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. كما يجب علينا جميعا الحذر من الشائعات وإيقافها وعدم تداولها، فإنها سبب لضعف النفوس وحلول الهم والحزن. ومن ذلك ترك التدخل فيما ليس من شأننا، والامتناع عن تصوير مشاهد اعتراض القذائف في السماء وبثها عبر وسائل التواصل، إذ الواجب إسناد الأمور إلى أهلها ومن ولاهم الله أمورنا، وخاصة في مثل هذه الظروف والأحوال. قال الله عز وجل: وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به، ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم، ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. عباد الله، أكثروا من الطاعات وداوموا على العبادات، والهجوا بالأذكار والدعوات، وتوبوا إلى رب الأرض والسماوات، فذلكم والله من أعظم أسباب الحفظ والنصر والقوة والتمكين. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. وادعوا الله بأن يحفظ عليكم أنفسكم وأهليكم وبلادكم وولاة أموركم والمسلمين، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. وطيبوا نفسا، فالله معكم ولن يضيعكم،
فأنتم الصائمون القائمون المصلون. أيها المسلمون، إن الحق لا بد له من صوت يعليه وقوة تحميه ورجال يذودون عنه. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. وفضل المرابطين مشهور، وجهدهم عظيم مشكور، وأجرهم وثوابهم على العزيز الغفور. فعن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: رباط يوم في سبيل الله خير من الدنيا وما عليها، وموضع صوت أحدكم في الجنة خير من الدنيا وما عليها، والروحة يروحها العبد في سبيل الله أو الغدوة خير من الدنيا وما عليها. الحديث رواه الإمام البخاري. فادعوا الله لإخوانكم المرابطين المدافعين عن بلدنا بالنصر والتمكين والسلامة، وادعوا لمن استشهد منهم بالرحمة والمغفرة والقبول وعظيم الكرامة. جعلني الله وإياكم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد، فاتقوا الله يا عباد الله، ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. أيها المسلمون، معاشر الصائمين، يتفضل ربنا على عباده بنفحات الخيرات ومواسم الطاعات، فيغتنم الصالحون نفائسها ويتدارك الأوابون أواخرها، وإنما الأعمال بخواتيمها. كان نبيكم صلى الله عليه وسلم يحتفي بهذه العشر أيام احتفاء. فعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر أحيا الليل وأيقظ أهله وجد وشد المئزر. الحديث رواه البخاري ومسلم. فاعرفوا أيها الإخوة شرف زمانكم وجملوه بجميل أعمالكم، فمن قصر في الأوائل فدونه العشر الأواخر. أيها المؤمنون، إن الله عز وجل أكرمنا في هذه العشر بليلة شريفة وساعة نفيسة، ليلة من حرم خيرها فهو المحروم، ليلة هي سلام لعباد الله المؤمنين، ويتنزل فيها الروح الأمين ومن معه من الملائكة المقربين، ليلة تقال فيها العثرات وتحل فيها البركات وتجاب فيها الدعوات. قال الله عز وجل عنها: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. الحديث رواه البخاري ومسلم. ومن تمام حكمة المولى جل وعلا أنه أخفاها لتظل النفوس متطلعة تطلب رضا سيدها ومولاها. فاجتهدوا يا عباد الله في هذه الأيام وتحروا ليلة القدر، فمن حرم خيرها فقد حرم. هذا، وصلوا وسلموا على خير المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم، حيث قال الله عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا يا ربنا من عبادك الراشدين. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واحم حوزة الإسلام يا رب العالمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم احفظ الكويت وأهلها وأميرها وولي عهده وسماءها وأرضها ورجالها ونساءها وكل من سكن على أرضها يا أرحم الراحمين. اللهم من أراد الكويت وسائر بلاد المسلمين بخير فوفقه لكل خير،
ومن أرادها بسوء أو شر أو مكروه وسائر بلاد المسلمين فاجعل كيده في نحره، واجعل دائرة السوء عليه، وأنزل عليه بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك ونجعلك في نحور الكافرين، ونعوذ بك من شرورهم يا رب العالمين. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب، اهزم الكافرين وزلزلهم يا قوي يا عزيز. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.